ان شاء الله. اشوفك عريس، اشوفك عروس، اشوفك حجي. ان شاء الله. ثم انت متزوج. ان شاء الله. ما اتخيلك حجي. ليش؟ نعم، استلمتوا عيديات، انطيتوا عيديات؟ لا، انا استلمت بس ما انطيت حقيقة يعني. هو منو اللي ينطي؟ غير اكبر واحد بيكم ينطي؟ اي، انا بما انه اليوم استلمت. انا اكبر واحد بيكم. الله. اكيد راح تعطينا. راح اعطيكم هدايا. يلا يلا يلا. انت لا تريد الا فلوس، ما تريد غير هديه. انا اشوف الهدية. الهدية اني يعني حرصت انه اجيب هديه لهاشم، بما انه سيارتك 24 ساعة عطلانه، تبريدها عاطل. زين، بس سؤال، هذا ما تشغل وجهين؟ تبريد، اي وجهين. إذا وجهين هذا آخذ، إذا جديد، وجهين ما سيارتك. وصل له. ثانية. بابا جاب. ياسر، بابا تعطي. خذها. ياسر، اول مرة حددك. علاء، مو حددت لي. اي وجهين. هاي بعد شهرين هنا طالع منه. صدق؟ والله بس اوقف، خلي احددك واعطيك هديه. هاي هدية وأعطيك ياسر شيء. يعني؟ علاء، بس لا. بالك تشخطني. لا، ما شفتك، لحظة. أه. هذا التحديد من هنا. اها، هاي طبرا طبرت لعيتك. صدق والله. لا تخاف، لا تخاف، خاطر حاجبك. ياسر، اعطيك هديه انت ساعة. الله، علاء مو بناي. هاي ساعة بايقة طبعا انا يعني مو مالتي، لو مالتي مغلبة، ما مغلبة. تموت. ايه، هاي ساعة مني لك ياسر، وما انا اكبر من عندك. هاي هاي مالتي. شغلة. لك وعاشت هسه ايدك يا ورده. ايش تردين هدية اشتياق؟ اول شيء تقوم لي. اقوم لك. قوم. هي هدية مو اعطيني قوم. الهديه، يعني الهدية مالتي. okay. انت بقتها من عندي. علاء، صار بيه شعر. لا، مو هديتك، لا. اعطيك هدية من لا لا، لا تخربيها. اعطيك وردة. صدق؟ والله اعطيك وردة من الربطة. اي مثل. والله اشلع لك اياها؟ هسه عبالها كذب عليها. انطيك؟ اعطيها، أعطيها. لحظة لحظة، وقف. شفتي. بس وقف. مو اعطيك زين. وردة؟ اريد فلوس. بابا أوه، بابا، اشلع لك وردة. لا. الله. أجل. الله على بنتي. وردة، بالخير عليك.